ومصر بإذن الله تعالى بتاريخها وبسواعد أبنائها وجيشها البطل ورجال أمنها البواسل قادرة على تجاوز هذه المرحلة الصعبة والقضاء على هذا الإرهاب وتعقبه. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتلهم وتعقبهم، ووعد من يقتلهم بالثواب يوم القيامة. فقد ورد في الحديث الصحيح قوله صلى الله عليه وسلم، وأرجو أن ننتبه إلى الأوصاف: سيخرج قوم في آخر الزمان أحداث الأسنان، شباب صغير، سفهاء الأحلام، يقولون من قول خير البرية، يستشهدون بالأحاديث، يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم، يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية، فأينما لقيتموهم فاقتلوهم، فأينما لقيتموهم فاقتلوهم، فإن في قتلهم أجرا لمن قتلهم يوم القيامة. وقد بين الله جزاءهم في القرآن الكريم في الآية التي نحفظها جميعا عن ظهر قلب: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. أنا بقول لهم إحنا جايين عشان نشكركم الأحزان ونقدم واجب العزاء ونقول إن مصر عظيمة ومصر بخير. مصر عظيمة ومصر. رسالة حضرتك النهارده للجيش النهارده تقول له إيه؟ بقول لهم يعني عايزين الطار، عايزين الطار للناس دي، عايزين الطار يضربوا بيد من الحديد. الناس دي يعني حرام احنا كلنا فداك. انتوا ابطال وانتوا خط الدفاع. هذه رسالة إن دلت فإنها تدل على سماحة الإسلام، لأن توافد على هذه القرية من جميع البلدان، من القاهرة ومن الإسماعيلية ومن بئر العبد ومن العريش، فتوافدت على هذه القرية جميع الناس كي يصلوا ويثبتوا للإرهاب أنه إن شاء الله لا بد وأن ينكسر الإرهاب. حرصت ان انا اكون من اول المتواجدين في القرية، مش من النهاردة بس، لا ده من ساعة الحدث ما حصل، لان ده حصل في اهلي، في مركزي مركز بير العبد، وفي احدى قرى مركزي، ومع اهلي واخواتي واصحابي وابناء بلدي. فانا يعني مش النهاردة بس اجي، انا هنا من اول ما حصلت الحادثة. انا مساكن في جعل وجاي اصلي هنا مع الناس اللي جاي. نعم عشان اصلي. والله اللي سمعنا زي الناس ما سمعت، يعني ان اتضرب الجامع وحسبي الله ونعم الوكيل، يعني يلا نعم. ضربوا مسجد الروضه والناس جوا مش مصريين، تمام؟ الارهاب مش موجود عندنا، احنا بنضحي بانفسنا من اجل الدوله ومن اجل المصريين، ماشي؟ فعايزين رساله منكم انتم كشعب مصري، ان سينا مش ارهاب، والعرب مش ارهاب، والبدو شرفاء، ويشهدهم التاريخ كله. كل الناس اللي جايه توصل رساله ان احنا الحمد لله رب العالمين، مصر امنه وشمال سيناء امنه ان شاء الله.